CEO؟ لا، أنا مع أسنان. طيب بهيك حالة في محلات كتير بقى لازم نروح عليها، في كم club قالوا لي عنهم فظيعين. يلا نروح سوا. المعلوم. حياة اللي خلقك عميم، لا تنزعل من القعدة، ليك العالم مبسوطة بشرفك، الله يوفقك. خلص روق يا زلمة يا كرم، لك روق، أنا شايف عيوني يا زلمة، شو هالوقاحة هي؟ لك أنا بكرة بمسح لك الأرض ما زعلان عني، بس أنت روق. بعدين بدك الحق، لازم يجوا، كنت رح أزعل كثير إذا ما إجوا، والله ما بتكمل الفرحة بدون سارة وماسا. لك يا زلمة سارة وماسا يا زلمة، ماسا على راسي يا زلمة، شو بك أنت؟ بس هي شو جاي تساوي عندي هون؟ اليوم بالافتتاح شو جاي تساوي هون؟ خلص روق. لوين رايح؟ لوين رايح؟ شبك شبك، اتركيني اتركيني، انا بعرف حالي شو رح اعمل. شو بدك تجرسنا هلا؟ لك لا، شو بدي جرسكم؟ انا عرفان حالي شو بدي اساوي منيح، كثير منيح. وقف لنا هالموسيقى بالله، وقف لنا اياها. شغال هذا؟ شغال. الو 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 الو، واحد واحد واحد، عم تسمعوني؟ بدي اياكم تعرفوا اول شيء انه انا كثير منيح ومرتاح ومبسوط بهذا المحل وبهالجمعة الحلوة، وبدي اياكم تعرفوا كمان كل يوم الصبح قبل ما تفيقوا ووقت تفيقوا وقبل ما تناموا بالليل تذكروا حالكم منيح انه نحن ولاد نوح. بيعرفوا نحن بيعرفوا فادي، خلص يلا خلص. مجد اتركني اتركني مجد، لا تقاطعني، عم بقول لك اوعكم حدا منكم يعمل هيك، ها عم تفهم؟ بدي اياكم تعرفوا منيح انه نحن اولاد نوح ما بنسوى قشرة بصلة بسوق الغلا. نحن ناس زبالة، كذابين ومحتالين، وبنتخانق مع بعض على صغيرة وكبيرة، وبنتخانق على النسوان. يعني مثلا رح اقول لكم مثلا، انا بحب ماريا من زمان، اخي الكبير الاستاذ نور راح تجوزها وخطفها مني، وهلا نور عم يقتل حاله، طائق ما له عرفان كيف بده يشلح امير المرة اللي هو عم يحبها. بتعرفوا مين هي المرة اللي عم يحبها؟ ميرا، ميرا فريد نوح، بنت فريد نوح الحقيقية الوحيدة، وريثته الشرعية الوحيدة، وريثة أملاكه وعزه وحاملة اسم فريد نوح الكبير. مشان هيك اوعكن اوعكن ولا واحد منكن يحسدنا على اللي نحن فيه. اوعكن، نحن ولاد نوح راكبتنا لعنة لحتى نموت. هي اللعنة اسمها لعنة النسوان. شو اعمل لحتى يبطل يفضحنا؟ شو اعمل لحتى يبطل اسمع اسمع اسمع، فاضحنا يا زلمة، هذا بده سجن هذا. عشان خاطر لم الموضوع، بلاش نفضح نفسنا قدام الناس، عشان خاطري. كذابين وبنتخانق مع بعض على صغيرة وكبيره، واوعكم حدا يعمل هيك. ها لك ليش طفيته لهاد؟ انا لك ليش طفيته؟ لك ليش طفيته؟ لك انا بدي اقول كل شيء عندي، بدي كل الناس تسمع، اسمعوا يا عالم يا ناس، اتركيني. فادي فادي علي. انزل يلا. شو بدك؟ انزل، اذا مو منشاننا منشانك. انت تحديدا لا تحكي مشاني، عم تحكي مشاني. ما كنت تجوزتها لماريا من الاصل، من الاصل ما كنت تجوزتها. انت مجنون انت خالص. انزل. شيل ايدك، شيل ايدك هيك يا ناس. اسمعوا كل اللي عم بقوله. نحن يا رياض احكي لك كلمة، عيب يا حبيبي. فريق نوح زبالة. نحن انا بدي يا جماعة. يا جماعة أنا آسف، حقكم علي، زرعوها بدي، أنا آسف عمي، معلش. ما رح تعرفوا تضبوا لخيكم؟ شو بدي لك يعني؟ شايف الزلمة تعبان وتعبنا معه، ومريض، أنت بتعرف مريض، ونحن متحملين مرضه، شو بدنا نعمل؟ عن إذنكم. لاقوا له طريقة. نور، إذا وعيت بكرة ولقيت إنه قصتنا على كل لسان، فما تيجي تجرسني وتلومني، أخوك فادي بقى كل شيء.